بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، ثم أما بعد. فهذه حلقة جديدة نواصل الحديث فيها عن إصلاح الحياة الزوجية، وعنوان هذه الحلقة: المهر واجب للزوجة وتكريم لها. عرفنا في الحلقة الماضية قول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. عرفنا القول الأول: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، بمعنى فريضة. القول الثاني: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، بمعنى عطية، كما نقول نحلت فلانا كذا، يعني أعطيت فلانا كذا. ومنه قول العرب: شعر منحول، أي مضاف إلى غير قائله. وعلى هذا فالمهر عطية لا يملك الزوج شيئا بدله. قالوا لأن البضع اللي هو منافع النكاح في الجماع وفي غيره يكون بعد النكاح، فالزوج أعطى مهرا ولم يأخذ شيئا فكان كالهبة. وإنما الذي يستحق الزوج من الزوجة بعقد النكاح والاستباحة وليس الملك. قال بعضهم: إن الله تعالى جعل منافع النكاح من قضاء الشهوة واللذة مشتركا بين الزوجين، بين الزوج والزوجة، ثم أمر الزوج أن يعطي زوجته المهر، فكان عطية من الله سبحانه وتعالى ابتداء. يبقى ده معنى القول الثاني: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، أي عطية. القول الثالث في قوله تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، نحلة أي عن طيب نفس. قالوا لأن النحلة في اللغة عطية من غير أخذ عوض، كما ينحل الرجل ولده شيئا من المال، يعني يعطي ولده شيئا من المال. وما أعطي من غير طلب عوض لا يكون إلا عن طيب نفس. أنت طابت نفسك أن تعطي ولدك كذا، أو أن تعطي زوجتك كذا، وما إلى ذلك. وما أعطي من غير طلب عوض لا يكون إلا عن طيب نفس. وعلى هذا فالآية تأمر بإعطاء النساء المهور من غير مطالبة منهن ولا مخاصمة. وبمجرد ما يخطب الواحدة يذهب إليها ويتفقان على مهر معين، ثم بعد ذلك يعطيه لها. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، أي عن طيب نفس. وعلى هذا فالآية تأمر بإعطاء النساء المهور من غير مطالبة منهن ولا مخاصمة. يقول الفخر الرازي رحمه الله: لأن ما يؤخذ بالمحاكم لا يسمى نحلة. وبناء على هذه المعاني نأخذ من قول الله سبحانه وتعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، على القول الأول أي فريضة، وعرفنا شرحها في الحلقة الماضية. القول الثاني نحلة أي عطية يعطيها الزوج للزوجة دون أن يأخذ بدلها شيئا، كما عرفنا في القول الثاني. القول الثالث نحلة أي عن طيب نفس، عن طيب نفس. وعلى هذا فالآية تأمر بإعطاء النساء المهور من غير مطالبة منهن ولا مخاصمة. وبهذا تتجلى كل هذه المعاني العظيمة في مسألة المهر. فالمهر كما ذكرنا في مقدمة الكلام: المهر واجب للزوجة وتكريم لها. ولذلك سوف نتحدث في هذه النقطة في هذه الوقت، اللي هو المهر تكريم للزوجة وآية من آيات المحبة. يرشدنا النص الكريم إلى أن المهر أعلى مما قاله بعض الفقهاء من أن المهر عوض عن البضع، يعني عن النكاح أو الجماع، من أن المهر بمعنى العوض عن البضع والثمن له. وصاحب المنار رحمه الله يقول: الصلة بين الزوجين أعلى وأشرف من الصلة بين الرجل وبين فرسه اللي بيشتريها أو جاريته، حينما كان هناك الجواري والعبيد. فالفائدة من قوله تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، أن العطاء وهو مسألة المهر فيه عدة الفوائد دي. أولا، آية من آيات المحبة،
فهو يذهب إلى بيت فلان ويخطب بنتهم، ومن آيات المحبة والإقدام على الزواج يعطيهم هذا المهر. أيضا صلة للقربى وتوثيق لعرى المودة والرحمة. هذه الفائدة الثانية. الثالثة، قال صاحب المنار رحمه الله تعالى أنه واجب حتمي لا تخيير فيه، كما يتخير المشتري والمستأجر. يعني حينما يشتري أو حينما يستأجر يتخير بين عدة أشياء. أما المهر بالنسبة للزواج والزواج نفسه، الإنسان يتزوج امرأة معينة بعد أن يبحث وبعد أن يناقب يحدث، ثم بعد ذلك يذهب ليتفق على على الزواج. الفائدة الرابعة، يقول صاحب المنار رحمه الله: وترى عرف الناس في العالم كله جاريا على عدم الاكتفاء بهذا العطاء اللي هو المهر، بل في أحيان أو في كثير من الأحيان يشفعه الزوج بالهدايا والتحف. الهدايا والتحف التي يعطيها الزوج للزوجة أو العريس لعروسته قبل الدخول. وبذلك يتبين لنا أن المهر واجب للزوجة وأنه تكريم لها. ونختم بهذا الكلام الذي قاله العلامة التونسي الطاهر ابن عاشور رحمه الله تعالى، صاحب كتاب التحرير والتنوير ومن أجل كتب التفسير في العصر الحديث. يقول رحمه الله: النكاح عقد بين الرجل والمرأة، قصد منه المعاشرة وإيجاد آصرة عظيمة، وفيه تبادل حقوق بين الزوجين. يقول: وتلك أغلى من أن يكون لها عوض مالي. الحاجات العظيمة دي من المهر ومن الزواج أغلى من أن يكون لها عوض مالي. ولو كان ذلك كذلك لكان متجددا بتجدد المنافع، شأنه شأن الأعواض. فالذي مثلا يستأجر مثلا منزل أو شقة أو كل شهر يدفع الفلوس أو يدفع الأجرة، لكن الذي يتزوج يدفع المهر مرة واحدة، ثم بعد ذلك في العرف أن يعطي أشياء أخرى لزوجته قبل الزواج وبعد الزواج. وذلك يدل على عظمة الزواج في العرف الإسلامي، ويدل على تكريم الإسلام للمرأة في مسألة المهر. ويختم كلامه رحمه الله تعالى بقوله: وأيضا فهذا فارق بين النكاح المشروع والسفاح الذي يخلو من كل هذه المعاني السامية. وذلك من عظمة الإسلام أنه يعظم الزواج، وأنه يدعو إلى الزواج ويدعو إلى تيسير المهور، ويدعو الإنسان إلى أنه إذا أعطى زوجته مهرا مثلا كثيرا أو كذا أو كذا، فإنه لا يحل له أن يأخذ منه شيئا إلا بطيب نفس. وفي النهاية نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والهداية، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلق الله ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وإلى حلقة آتية إن شاء الله نتابع فيها الموضوع، والسلام عليكم ورحمة الله.